بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكملو داكشي اللي كنا بدينا في لي نومبر كومبلكس. شفنا في الفيديو السابق فورم الجبريك. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غنحاولو نشوفو فورم تريغومتريك والأشكال اللي عندنا في فورم تريغومتريك. أول حاجة شنو الفورم تريغومتريك ديال نومبر كومبلكس؟ هو زد إيكال ار فوا كوسينوس ألفا بلس إي سينوس ألفا. هاد لا فورم هادي كتسمى فورم تريغونومتريك. يعني حنا كنعطيوكم تمرين وكنقول كعطيني فورم تريغومتريك. الو عندنا هنا شوفوا شحال من حالة عندنا. الحالة الأولى ولا أنواع ديال التمارين هو زد إيكال أ بلس إي بي. غنشوفو إلا عطاونا زد إيكال أ بلس إي بي كيفاش كنجبدو الفورم تريغونومتريك. عفوا. أو بيان عطاونا زد دو إيكال أ. إلا عطاونا زد إيكال أن ريال اش كنديرو باش نلقاو فورم تريغومتريك. Ou bien Z3 égale à IB, ou bien Z4 égale sinus X plus I cosinus X. يعني اللي كانوا مقلوبين كيفاش تلقى لا فورم تريغومتريك. حاجة خمسة Z5 égale 1 plus cosinus X plus I sinus X. على عطاوني هذه كيفاش تلقى فورم تريغومتريك. حالة رقم ستة إلا عطاونا Z égale A plus IB sur A prime plus IB prime. نحاولوا نخدموا هاد الحالات السا ومن بعد نزيدو شي حالات اخرين اللي بقاو ان شاء الله تعالى. اذا غنحاولوا نخدموا بوحده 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 ونسال الله عز وجل يوفقنا ويوفقكم للخير وحاولوا تركزوا معايا مزيان ان شاء الله. اذا نبداو الحاله الاولى اللي هي الا كان عندنا Z1 ايكال A بلس IB. نبداو على بركه الله. الوغ باش نديرو فورم تريغونومتريك خص ولا بدا نخدمو ان شاء الله بالسيركل تريغونومتريك. داكوغ سيركل تريغونومتريك. اذا كيعطيونا في ليكزارسيس ان زد ايكال ا بلس اي بي. سيتادير كيفاش نحول زد ايكال ا بلس اي بي نحولها لاش زد ايكال ار كوسينوس الفا بلس اي سينوس الفا. بحيث sachant que R ou le module de Z, le module de Z égale à R, et l'argument de Z congru avec alpha modulo de pi. هادشي ان شاء الله من بعد نشرحوك شنو هو موديل كونغرو، شنو هو علاش نقولوا موديلو دو بي. داكوغ. الوغ هذا هو يعني كيفاش نمشيو من هاد لا فورم الجبريك نلقاو لا فورماج تريغونومتريك. الوغ بور سولا غنمشيو نخليو هادشي نديرو بوز نمشي نخدمو السيركل تريغونومتريك. عندنا السيركل تريغونومتريك هي هادي فيها ان روبير اورتو نورمي. داكوغ. لاحظتوا معايا مزيان قلت هذا روبير اورتو نورمي. دونك إلا كان هذا روبير اورتو نورمي الو هذا كومون إلي سي بوزيتيف. هاد لاكس حتى هو بوزيتيف وهذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف. داكوغ. هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف وهذا بوزيتيف وهذا اش نيجاتيف. الوغ فهاد لو سيركل تريغونومتريك فيها جوج الحوايج. فيها ان سيركل نيس با et un repère orthonormé. Alors, شنو العلاقة بيناتهم؟ Le cercle fait les angles. Le cercle fait les angles. D'accord? Et le repère contient les nombres. D'accord? Alors, le cercle fait les angles et le repère fait les nombres. يعني خصنا نعرفو شكون هما هاد لي زونغل هادو، شكون هما هاد لي زونغل هادو، وشكون هما هاد لي نومبر. إذا عاودوا معايا عافاك شنو قلنا؟ قلنا في لو repère شنو كاين لي نومبر et dans le cercle شنو فيه لي زونغل. هاد لي نومبر نحاولوا نبداو معاهم. كاين مثلا moins 1 0 1 1 sur 2 racine 3 sur 2 racine 2 sur 2. هادو هما لي نومبر اللي كاينين تقريبا نخدمو بهم ان شاء الله. الوغ بالنسبه لي زونغل كاينين بزاف مي غنحاولوا في الاول نبداو بهاد لي زونغل هادو اللي هو اش اونغل 0 اونغل بي سور 6 angle pi sur 4, angle pi sur 3, angle pi sur 2 et l'angle pi. D'accord? Les angles في كاينين في le cercle. Les nombres في كاينين في le repère orthonormé. Alors, خاصنا d'abord نعرفوا هاد les nombres فين كاينين وهاد les angles فين كاينين. Alors, إلا شفتوا هاد le repère orthonormé شكون اللي كاين في الوسط؟ C'est le nombre 0.
alors هذا le nombre 1 وناخذ شي cercle واحد اخرى باش تبان لنا افضل واحسن. هذا le nombre 0 le nombre 0 هذا le nombre 1 هذا غيكون 1. alors شنو غيكون هنا الا كان هذا repère orthonormé هذا قلنا بوزيتيف هذا نيجاتيف دونك هذا موان 1 هذا اش موان 1. دونك عرفنا موان 1 فين كاين عرفنا 0 فين كاين عرفنا 1 فين كاين. مي هاد 1 1 موان 1 موان 1 0 ما كنكتبوهمش نكونوا عارفين بلايصهم مي سي با لا بين باش نكتبوهم. اللي مهم عندنا نكتبوا لي زونغل وكيفاش نعرفوا لا ريلاسيون اونتر لي زونغل اي لي نومبر. داكوغ الوغ نشوفوا لي نومبر. هما قلنا 1 1 موان 1 موان 1 وعرفنا علاش قلنا موان 1 موان 1 باسكو هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف وعرفنا علاش قلنا 1 باسكو بوزيتيف بوزيتيف. داكوغ ناخذ دوزيام سيركل اللي غنحطوا فيها لي زونغل. تري بيان. مي قبل ما ندوزو لو سيركل هذا ما شفناش الان دومي فين كاين. الا كان هذا صفر وهذا 1 دونك هنا كاين ان دومي. داكوغ هنا الصفر 1 هنا كاين نص دونك سي ان دومي. شنو غيكون عندنا هنا موان 1 سور 2 هنا موان 1 سور 2 موان 1 سور 2. داكوغ الوغ نشوفوا هاد لونغل 0 لونغل 0 se trouve ici. l'angle pi sur 2 هي زاوية قائمة هي هذه دونك سي pi sur 2 et l'angle pi se trouve ici 180 درجة. داكوغ 0 pi sur 2 pi دونك عرفنا فين كاين 0 عرفنا فين كاين pi sur 2 عرفنا فين كاين pi. داكوغ الوغ هنا نحاولوا نشوفوا مثلا الا بغينا نعرفوا بي سور 3 فين كاينه بي سور 4 فين كاينه بي سور 6 فين كاين هاد الثلاثه هادو فين كاينين. الوغ سي سامبل غندير واحد لاستوس زوين هنا كنشدوا لو ميليو هنايا ان دومي وهنا ان دومي كندير واحد لو تري بحال هكذا ان دومي هنا ان دومي اي واحد الخط بيناتهم لو تري اونتر او. اش كتلاحظوا هنا كتلاحظوا بان عندنا 3 بوين. هاد 3 بوين اللي كاينين في لو سيركل هادو سو سون دي زونغل. الوغ في النظر ديالكم شكون اللي غيكون الاول؟ عندنا 3 بوسيبيليتي عندنا بي سور 6 عندنا بي سور 4 بي سور 3. هاد الثلاثه غادي يكونوا هنا. شكون غيكون الاول؟ بيان سور غيكون هنا يكون هو الصغير هنا غيكون هو الكبير هنا يكون اللي متوسط بيناتهم اللي كاين بيناتهم. الوغ شكون الكبير في هاد الثلاثه هادو؟ بيان سور بي سور 3 هو الكبير و بي سور 4 هو المتوسط بي سور 6 هو الصغير. مثلا كتلف شوف شي حاجه بيتزا مثلا مقسوم على 3 بيتزا مقسوم على 4 بيتزا مقسوم على 6 شكون اللي كبر؟ خدينا بيتزا قسمنا على 6 بيتزا قسمنا على 4 شكون كبر؟ دونك بي على 4. ولا خدينا بيتزا قسمنا على 3 بيتزا قسمنا على 4 شكون طرف كبار هما بي سور 3. الوغ شكون الكبير هنا؟ الكبير غيكون هو اللي بعيد على الصفر بيان سور غيكون هنا. الصغير غيكون قريب للصفر بيناتهم غيكون الوسط دونك الصغير سي بي سور 6 دونك هنا كاين بي سور 6 المتوسط سي بي سور 4 هنا بي سور 3. D'accord? Donc 0, pi sur 6, pi sur 4, pi sur 3, pi sur 2, pi. إذا كنديرو rapidement كيفاش كنديرو rapidement نعاودوها إلا بغيتو. rapidement كنديرو بحال هكذا cercle trigonométrique مكاينلاش تحفظ لي فورميل تفهم لي فورميل. هاد الدرس حاول ما أمكن تفهم لي فورميل من الأفضل ومن الأحسن حيت إذا فهمتيهم غادي تجاوب على التمرين بسرعة وبساطة. إذا شنو كنديرو باش نعرفو هاد لي فين كاينين هادو rapidement كنديرو ان دومي trait entre eux. علاش كنقول ان دومي؟ حيت كاين ان دومي ان دومي دونك ان دومي تري اونتر او كتلاحظ ان لون كتحط في بلاصتها. دونك الصغير سي بي سور 6 متوسط سي بي سور 4 كبير سي بي سور 3 وهنا بيان سور سي بي سور 2 باينه هنا بي هنا اش 0. داكوغ دابا اش بغينا نديرو بهذا الشيء غنمشي نشوفو سينوس كوسينوس سينوس وكوسينوس. عندنا واحد لا فورمول هنايا هو اش مثلا سينوس الفا ايغال بيتا. Sinus alpha égale à bêta. هاد alpha شنو هو؟ C'est un angle. D'accord? وهاد بيتا شنو هو؟ C'est un nombre. وشنو قلنا قبيله؟ قلنا قبيله لي نومبر كاينين في لو في لو ريبير اورتونورمي هذا et les angles كاينين في لو سيركل. دونك يعني مثلا بغينا السينوس ديال واحد لونغل كنهبطو عند لو ريبير. Mais d'abord il faut savoir où se trouve la fonction sinus, la fonction cosinus. هذه هي لا فونكسيون اش سينوس هادي لا فونكسيون اش كوسينوس. الوغ كيفاش دير كوسينوس هنايا؟ كوس الي بوزيتيف كوس الي نيجاتيف سينوس اي بوزيتيف سينوس اي نيجاتيف. مثلا بغينا نحسبو سينوس بي سور 2. الوغ باش نحسبو لي سينوس بي سور 2 تو سامبلومون شنو كنديرو؟ كنرسمو رابيدمون في لو سيركل تريغونوميتريك في البرويون بيان سور
اش كنشوفوا اول حاجه كنمشي نقلب على بي سور 2 فين كاينه كما تعرفنا قلنا بي سور 2 كاينه الوسط هنا متفقين. دونك هاد البلاصه فين كاينه بي سور 2 هو السينوس ولا كوسينوس؟ سينوس. شكون لو نومبر اللي كاين هنا؟ لو نومبر اللي كاين هو واحد دونك سينوس بي سور 2 هو 1 داكوغ. بغينا مثلا كوسينوس بي سور 2 اش كنديرو اول حاجه كنقلبوا على بي سور 2 فين كاينه ها بي سور 2 فين كاينه هاد البلاصه شكون هو السين ولا كوسينوس؟ هذا سينوس حنا اش بغينا كوسينوس يعني كنهبطوا فيرتيكالمون بحال كنهبطوا فيرتيكالمون الا هبطنا عند كوسينوس شكون اللي عندي هنا سي زيرو قلنا هو زيرو. بغينا مثلا كوسينوس بي alors فين قلنا كاينه بي قلنا بي كاينه هنا داكوغ. بغينا كوسينوس بي كنمشي اول حاجه نقلبوا على بي فين كاينه ها هي بي كاينه هنايا كنشوف هذا كوس لا سين هذا بيان سور كوسينوس شكون لو نومبر اللي عندي هنا ها هو شتي ولا لا هو موان 1 دونك كوس بي سي موان 1. بغينا مثلا سينوس بي داكوغ سينوس بي كنمشي نشوفوا بي فين كاينه ونديو عند سينوس ها بي فين كاينه الا مشينا عند السينوس شكون لو نومبر اللي كاين هنا اللي كاين الوسط سي زيرو دونك سي زيرو. الوغ بغينا مثلا سينوس زيرو ايكال اش كنمشي نديرو نشوفو لونغل زيرو ها لونغل زيرو فين كاينه الوغ واش هذا السين ولا كوس هذا سينوس ولا كوسينوس هذا كوسينوس دونك نشدو هاد الزيرو نديو عند السينوس نطيحو هنا شكون لو نومبر اللي كاين هنا سي زيرو داكوغ. باردون. بغينا مثلا كوسينوس زيرو اش كنديرو كوسينوس زيرو قلنا كنمشيو عند لونغل زيرو اللي هي هادي هذا كوس لا سينوس هذا كوسينوس شكون لو نومبر اللي كاين هنا هو هذا هو دونك سي 1 اي انسي دو سويت داكوغ. الوغ ناخدو طريقه اخرى ونعاود نشرحو هادشي كوم يلفو. الوغ مثلا اسيدي بغينا سينوس بي سور 6 اش كنديرو رابيدمون كنديرو الساكل تريغونوميتريك رابيدمون اش قلنا كنديرو 1 demi تري اونتر او هنا بي سور 6 بي سور 4 بي سور 6 بي سور 4 بي سور 3 اش بغينا حنا بغينا السينوس بي سور 6 شنو العمل اللي قلنا كنمشيو نقلبوا على بي سور 6 فين كاينه ها بي سور 6 فين كاينه ونديو عند السينوس ديما كنمشيو سوا بحال هكذا سوا بحال هكذا كوسينوس سوا كنهبطوا بحال هكا سوا كنطلعوا بحال هكا بي سور 6 غنديو عند السينوس ها بي سور 6 نديو عند السينوس شكون لو نومبر كاين هنا سي 1 دومي دونك سين بي سور 6 هي 1 دومي. بالنسبه للكوسينوس بي سور 6 فوالا اش كنمشي نديرو نهبط شنو عند بي سور 6 ها هي نهبطوا الكوس. الوغ كاين واحد لا رومارك مهمه بزاف اللي صغيركم الا كان سينوس هو 1 دومي اوتوماتيكمون كوسينوس سي راسين 3 سور 2 داكوغ. نحاولوا نديرو الساكل كبيره شويه ها نوتر ساكل داكوغ ها هو الروبير اورتونورمي قلنا كنديرو 1 دومي تري اونتر او قلنا الا كان هذا بي سور 6 شحال السينوس ديالو 1 دومي اوتوماتيكمون كوسينوس سي راسين 3 سور 2 فيما يكون السينوس كيساوي 1 على 2 اوتوماتيكو كوسينوس كيساوي راسين 3 سور 2 والعكس صحيح الا كان الكوسينوس كيساوي 1 على 2 اوتوماتيكمون سينوس هو راسين 3 سور 2 داكوغ. دونك شكون لونغل اللي كاين هنا سي بي سور 3 يعني مثلا بغينا كوسينوس بي سور 3 اش غنمشي ندير كوس بي سور 3 غنمشيو عند لونغل بي سور 3 ونهبطو عند كوس بي سور 3 ها بي سور 3 الا هبطنا عند كوس شكون اللي غنلقاو هنا نلقاو 1 سور 2 كيتسنانا دونك ايكال 1 سور 2. الا بغينا دابا سينوس بي سور 3 اش كنديرو كنشدو بي سور 3 ها هي نديو عند السينوس ها هو شكون الرقم اللي عندي هنا غاسين 3 سور 2. الو هنا عندي واحد لاستوس هنا ما نبقاش نشوفو غاسين 3 سور 2 ديما نشوفو اللي عنده 1 دومي لا كان كوسينوس كيساوي 1 دومي اوتوماتيكمون سينوس كيساوي شحال راسين 3 سور 2. بقى خاصنا هاد لونغل بي سور 4 الا شفتو معايا بي سور 4 هاد الشكل الهندسي كيصايبو ليا سي ان كاري داكوغ. alors بي سور 4 كيصايب ليا ان كاري يعني لي كوتي كومون اي سون ايغو يعني هذا راه هو هذا راه راسين 2 سور 2 هذا راه راسين 2 سور 2 يعني ان سينوس بي سور 4 ايغال راسين 2 سور 2 و كوسينوس بي سور 4 ايغال راسين 2 سور 2. الو هذا غنحتاجوه ان شاء الله غنحتاجو هذا الشيء باش نحدو الفورم تريغونوميتريك داكوغ. اذا حنا كنحطو دابا لي زوتي باش نصيبو الفورم تريغونوميتريك من بعد نشوفو دوزيام سيركل ديال البروبليم كيفاش كنديرو. الوغ هذا كان فيديو حاول شرحنا فيه السيركل تريغونوميتريك اون بريف داكوغ. الفيديو القادم ان شاء الله نحاول ندخلو مباشره في كيفاش كنلقاو فورم تريغونوميتريك لو موديل اكسيتيرا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.